دياز أيضا هو الآخر يشكل الشغل الشاغل بالنسبة للإعلام الإسباني. لماذا؟ ليس لأنه فقط يعني لديه الجنسيتين معا، بإمكانه أن يلعب سواء للاروخا أو حتى للمنتخب المغربي، ولكن لأن إبراهيم دياز اليوم يعني خلال الأسابيع القليلة الماضية بالفعل الشاب تأقلم بشكل كبير جدا مع أجواء مدريد، وتمكن أن يكون رقما صعبا في النادي الملكي، ويسجل أهداف جميلة وجميلة جدا، ومستوياته يعني في تصاعد كبير وكبير جدا. دياز سرب حسب الإعلام الإسباني بأنه بحضور والده تم مجالسة الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم بحضور والد الركراكي إلى غير ذلك من أجل مناقشته حول ارتداء القميص الوطني. في قراءة ما بين السطور أعتقد أن المسألة كانت قبل كأس الأمم الأفريقية، وأن دياز نفسه هو من أجل حمل القميص الوطني، لأنه كان في مرحلة انتقالية في مساره الكروي مع ريال مدريد، وكأس الأمم الأفريقية ربما كانت ستبعثر أوراق الرجل. هذه حسب قراءتي، وسأستمع لتصريح وليد الركراكي حينها، وربما تقرؤون من خلال ما قاله وليد أن المبادرة جاءت من المغرب وهناك شبه ترحيب. لا أؤكد، ولكن هذا ما استشفيته، وستكون الأيام والأسابيع القليلة المقبلة كشافة موضحة لكل ما سيحدث، مع العلم أن يعني لا أحبذ أن أخسر نجما آخر بكل صراحة، ولا يأتي أحد ويقارن ويقول لي ولا مروان حدادي منير حدادي وما درنا من أجله وقمنا وأقعدنا الدنيا، وفي الأخير لا يلعب مع المنتخب الوطني. منير حالة أخرى، أتمنى ألا يسير على منواله يمين لامال الذي تحدث عنه القاصي والداني ونال شهرة كبيرة جدا، وفي نهاية المطاف اليوم يعني اختار لاروخا، ولكن أتمنى أن يبقى ذلك الشاب اليافع مشعا في عالم كرة القدم، مبدعا بعطاء جميل. لماذا؟ لأنه يحمل في شريانه دما مغربيا، وبالتالي يهمنا أن يكون أسطورة من الأساطير العالمية القادمة في الكرة العالمية بدماء مغربية. ولكن بالنسبة لدياز أعتقد أن المملكة المغربية اليوم لديها مشروع كروي تحدثنا عنه مرارا وتكرارا. المملكة المغربية اليوم لديها أسماء تلعب في الدوريات الخمس الكبرى، مدرب في التواصل مع اللاعبين، ماشي في التواصل في الانترفيو اللي دار مع الرياضية، هذيك حديث آخر وصار كثر فيها الحديث وتحدث فيها الناس، لا داعي للعودة إليها لصب الزيت على النار. فممكن أن مع عائلة إبراهيم ممكن أن نتوصل إلى اتفاق ما يرتدي من خلاله القميص الوطني، وإن نكررها دائما مرارا وتكرارا. اليوم كرة القدم لا تؤمن بنجومية الأشخاص بل بنجومية المجموعة، وفي منافسات كثيرة وكثيرة جدا شاهدتم أن نجم ميسي قد أفل وحضر آخرون، رونالدو حضر آخرون، بابي وحضر آخرون. فهذه هي كرة القدم. كرة القدم مجموعة، شي نهار يعتقك دي ماريا مع الأرجنتين، شي نهار يعتقك بافارد مع فرنسا. هذه هي حال كرة القدم. ولكن إن كانت لديك مواهب تلمع وتسطع في نادي من حجم ريال مدريد، لما لا؟ واينات نجيبوه إذا كان عنده الرغبة يلعب، ولكن مستقبل المغرب غير واقف عليه. نشوفوا ماذا قال مدرب المنتخب الإسباني. ¿Es aún seleccionable por España o ya os ha dicho que quiere jugar con Marruecos? Brahim es un jugador seleccionable con España total y absolutamente. De hecho, ha estado conmigo sub-18, sub-19 y sub-21. Y es un buen jugador. Como siempre digo, todos los buenos jugadores tienen la oportunidad y la posibilidad de estar con nosotros, tienen las puertas abiertas. Y yo a mí no me ha dicho nadie nada de que piense lo contrario, que además también ya dijimos en otro momento que los futbolistas que tienen esa posibilidad pues deciden una u otra con total libertad. Pero en este caso, Brahim, que yo hasta donde yo sé, quiere jugar con España, hasta donde yo sé. C'est le cas pour beaucoup de binationaux. Comme تعرفوا, parce qu'il y a beaucoup de polémiques aussi. علاش ما جاش, علاش ما باغيش يختار. C'est pas une question de تختار ولا ما تختارش. comme تعرفوا, c'est que un binational اللي كيلعب في الفرقة ديالو, il y a des timings.
باش واش يقدر يجي دابا واش ما يقدرش يجي دابا، واش باغي يجي واش ما باغيش يجي. حنا il y a des choses qui restent secrètes dans le cadre du staff. mais اللي نقدر نقول اي لاعب اما دابا ولا ما جاش ولا غيجي ملي كيجي، بحال le cas par exemple de Amin Adli aujourd'hui qui est convoqué, c'est un travail qui est pas de une semaine ou là de 4 mois, c'est pas aussi facile. الناس bien sûr الجمهور كيقول انا ولا عيط للمغرب، بالحق il y a des impératifs avec les clubs, il y a des pressions ديال les clubs ولا ديال les managers ولا ديال la coupe d'Afrique بشهر واحد. بين حديث مدرب إسبانيا أن الأبواب مفتوحة لكل اللاعبين الذين يمتلكون الإمكانيات، يعني تحدث بشكل عام، وما بين خطاب وليد أنه كاين الضغط، كاين التايمينج أعتقد أنه حينما قالها كان يقصد كأس الأمم الأفريقية، ومن بعد جاء فسرها وفسر الضغوطات اللي ديال الفرقة ديال لاجون ديال بزاف الأشياء، قيمة السوقية للاعب إلى غير ذلك. هذا ما فهمته من خلال خطاب وليد ومن خلال ما قالته الصحافة الإسبانية التي اليوم هي الأخرى أصبحت تروج إلى أن إبراهيم دياز في طريقه لحمل قميص المنتخب الوطني. نتمنى أن يعزز كتيبة أسود الأطلس، ولكن نقولها مرارا وتكرارا أننا ضعنا فعال درامي ولعب مع المنتخب الفرنسي كأس العالم وقدم أداءات جيدة مع مجموعة من ضعنا بآيت بن ناصر مثلا اللي مشى للمنتخب الجزائري لسوء تواصل مع اللاعب من طرف الجامعة حينها. واليوم الحمد لله أنا فقط سأحدثكم ربما عبر هذه النافذة عن ثنائي مغربي توأم كيلعب في أحد الدوريات الأوروبية، سبق له أن حمل قميص الفئات العمرية الصغرى لهذا المنتخب الأوروبي، واليوم تواصلوا معي في إطار أنه فقط إن كان بالإمكان إحنا بغينا نعرفوا راسنا على المغاربة، نعرفوا راسنا اللي هم يعرفونا فين كنلعبوا وكنبغوا المغرب وباغيين نلعبوا مع المغرب إلى غير ذلك. وهادو يعني حسب ما قالوا غنشوفوا المعطيات وغنشوفوا الفيديوهات وغنحاولوا نديروا لهم تقديم، وإلا كنا سبب في تواصل الجامعة الملكية المغربية عبر منقبيها المنتشرين في أوروبا، وأعرف أناس منهم الذين يعملون بجد في ألمانيا في إسبانيا في غيرها تبارك الله عليهم، نكونوا سبب، احنا حلقة وصل لما لا، وهذا تيبقى دور الإعلام. هذا موضوع آخر.